السلام عليكم اخواتاتي وخوتي. غنوريكم واحد الوصفه، واحد الدواء ناتورال 100% مصاوب في الدار، وكاع هاد المقادير تيكون عندنا في الدار على حسب الكحبه اللي تتكون عنده. الكحبه ما تتبغيش تحيد وتتبقى تجيف بنادم ولا الصدر مخنوق، يدير هاد الوصفه. فيها شريحه، فيها الزيت البلديه، شريحه والثومه والعسل. تاخذوهم وتديروهم يتفوروا، الثومه والشريحه يتفوروا وديرهم في الروبو مع الزيت البلديه وطحنوهم، ديرهم في هاد القريعه وتزيدي عليهم العسل. هاد القرعه دابا فيها 3 المعالق ديال العسل كبار. شربوهم 3 المعالق في النهار بحال الدواء، مره الصباح، مره قبل الغداء، ومره في الليل قبل النعاس. جربوا هاد الوصفه، جربوها وردوا عليا ان شاء الله.